اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي ألسنتنا نورا، وفي أسماعنا نورا، وفي أبصارنا نورا، ومن فوقنا نورا، ومن تحتنا نورا، وعن أيماننا نورا، وعن شمائلنا نورا، ومن أمامنا نورا، ومن خلفنا نورا. واجعل في أنفسنا نورا، وأعظم لنا نورا، وعظم لنا نورا، واجعل لنا نورا. اللهم أعطنا نورا، واجعل في عصبنا نورا، وفي لحمنا نورا، وفي دمنا نورا، وفي شعرنا نورا، وفي بشرنا نورا. اللهم اجعل لنا نورا في قبورنا، ونورا في عظامنا، وزدنا نورا، وزدنا نورا، وزدنا نورا. وهب لنا نورا على نور، وهب لنا